السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي الأعزاء، صافا كلشي بخير مزيان. تانية كوليج، داكوغ، تانية كوليج. دونك بيوف نديرو تتمة ديال الدرس، الفيديو الثالث. داكوغ، دونك هذا هو الجينيراتريس اللي كاين لنا قرينا. دونك لا لونغور تبع ديال السيركال. دونك هذا الكون هذا ياك، هذا اللوتور ديالو، هذا جينيراتريس هو اش ام. داكوغ، دابا نشوفوا هاد لا ميثود. دونك خوتي العزاز، قال كيل كو سوا لو كون، كيف ما يكون هاد الكون دو ريفوليسيون لو باترون سو كونستروي دو لا مانيير سويفون. يعني كيف ما يكون الباترون كترسمو كيما بيدي، وانا احترم هاد لا ميثود هادي. قالك il faut connaître au minimum لو غيون. تعرف لو غيون ديال ديسك دو باز. ديسك هو القرص بهاد دو باز، يعني القاعده ديالو الى لونغور دين جينيراتريس. لا لونغور ديال جينيراتريس كيما كتشوف لا جينيراتريس. قال لك كونستروير لا فاس لاتيرال، لا فاس يعني لا فاس يعني الجهه الجانبيه. كورب اون كالكيلون لا ميزور دو لونغ، نعرفوا القياس ديال الزاويه. والسومي السومي هو اس، هو القمه، يعني كيما كتشوف هذا هو السومي اس. دونك قال لك هنا والسومي proportionnalité avoir exemple كيما كتشوف. قال لك placer un poids h tel que la longueur hs soit égale à la somme de la longueur d'une génératrice et des rayons des disques de base. قال لك construire la base. d'accord. مزيان، هاد القاعده مفهومه. exemple قال لك on souhaite construire le patron d'un cône de révolution de 12 cm de hauteur et dont la rayon des disques de base égale 5 cm. Quel calcul de la longueur d'une génératrice notée G d'après le théorème de Pythagore. يعني فيثاغورس اللي كتعتمد على المثلث اللي كيكون قائم بالزاويه. دونك جي او كاري، انا هذا هو الوتر كيساوي المجموع ديال الاضلاع الاخرين او كاري، يعني اش او كاري بلس ار او كاري. جي او كاري كتساوي 12 او كاري زائد 5 او كاري. يعني جي او كاري كتعني كوا، يعني هي 12 في 12. هاد جي او 12 او كاري كتعني 12 في 12، و5 او كاري يعني 5 مربع كتعني 5 في 5. يعني 12 في 12 كتعني 144 زائد 25 يعني 5 في 5 اللي هي 169. دونك جي كتساوي 13. كيفاش درنا جي كتساوي 13؟ كتمشي للكالكولاتريس، كدير داك الجذر اللي كيكون داير بحال هكا، جذر مربع كيكون داير بحال هكا، كتخشي منه تحت من هاد 169 وكدير جي، كتحيد منها فوق من هذاك الكاري هذا وكتعطيك 13 سنتيمتر. مزيان. قال لك لو بيريمتر هو المحيط ديال الديسك دو باز دو اتر ايغال 2 بي فوا 5، يساوي 10 بي. داكور، و بي كتساوي 3.14. دونك قال لك سي اون tracer un cercle complet autour du point S de rayon J qui est 13, son périmètre serait de 2P fois 13 est égal à 20P. Dans ce cas, l'angle autour du point S serait forcément égal à 360 degrés puisque le périmètre des disques de base doit être égal à la longueur de l'arc autour du point. L'arc ou du point S faisant alors un tableau de proportionnalité. هاد لا proportionnalité شنو هي؟ غتشوفوها في الدروس ان شاء الله. هي كيكون عندك 3 ديال الاشياء وخاصك تلقى حاجه اخرى، يعني عندي هادي وعندي هادي وعندي هادي وهادي، بغيت نلقى اكس. شنو كندير؟ كنضرب هذا في هذا وهذا في هذا، دابا هذا في هذا كيساوي ليا 360 في 10 بي. هي هذه 10 بي في 360 كتقسمها على 26 بي اللي هي كتساوي بعد الكالكيل هي 138 دوغري. فوالا. دونك اون تراس الو ان ارك سيركل دو سونتر اس دو ريون جي كتساوي 13 سنتيمتر، دو لونغل ديالو هي 150 دوغري. قالك اون بلاس اش لان جي بلس ار كتساوي 13 بلس 5 كتساوي 18 سنتيمتر دي بوان اس، يعني لو سومي من السومي. اون كومبلي لو باترون اون تراسون le cercle de centre H et deux rayons R est égal à 5 cm. فوالا. دونك خوتي العزاز، ها هو الشكل كيف ما كتشوفوا. ها هي 138 دوغري، ها 13 لو غيون، ها فهمتي اش كتساوي 5 سنتيمتر. داكشي زوين وحلو بزاف. كنتمنى ان شاء الله يكون فاتكم. رجعوا
فيديو وقراو وفهموا بشويه، وكنتمنى ان شاء الله تابونا في لاشين وديروا جيم، وتبارك الله خوتي العزاز والله يوفقكم.